هذا هو المشكل اللي لقيت مع الفلوس البلدي اللي جبت دابا. بزاف منكم قالوا لي راه مريض، ولكن انا بان لي عادي وبانوا لي جناوحو طايحين، ما عرفتش شنو هو السبب. كتبوا لي كاملين في les commentaires. صافي العشرة هنا كيف ما كتشوفوا معايا هزيناهم، حلينا عليهم، لقيناهم بخير وعلى خير، صحة جيده. صافي العشرة غادي بهم هنايا البالكو باش نحطوهم، نبدلوا لهم المسائل ديالهم كاملين باش يكون داكشي ناضي. درت لهم هنايا العود، واخا هاد العود ما بقاش نافع معاهم، وليت كنخافوا ينقزوا ليا من البالكو. هزينا بهلول زغلول وها هو العزوه، والباتول راه هي جاية هي الاخرى كطل ما فاهمه والو. صافي هو العزوه راه هو زغلول بهلول داكشي ناضي. حطينا لهم الماكلة هنا. بان لي اليوم صباح actif شويه، البارح اللي انا قلت راه واقيلا راه مريض، المهم شو اليوم راه actif دابا. قولوا لي نتوما اش بان لكم، واش مريض ولا عادي؟ صافي العشرة هزيت هنايا الباتول باش ما يشربوش لها داك الماء مع الزغلول كيهز لها اي لعيبه، اما داك بهلول وكياكل لها كلشي. صافي العشرة خليتها كتاكل. جيت هنايا البصله غادي نقطعها باش نديرها للعزوه باش حتى هو يكون بخير وعلى خير، يتوقد لنا شوية. صافي قطعناه هنايا داكشي ناضي، حطيناه في القرعة وغنزيدو عليها شوية ديال الماء باش يشربوها. الساعة قال لي اشرب انت، اشربها غزغلول وبهلول والباتول. هو شرب غير شوية ولكن quand même شرب شوية، ماشي بحال البارح، البارح راه والو. صافي العشرة كيف ما كتشوفوا معايا هنايا ها هما بخير وعلى خير، داكشي ناضي. كنفكر باغي نصاوب لهم شي لعيبة ولا غادي ندير لهم شي لعيبة في الدار هنايا في البالكو، غنصاوب لهم شي لعيبة اللي غادي تقدم بربعه، ولا غادي نشد في الكرتونه. كنفكر ندير لهم شي عود اللي يعودوا ينعسوا عليهم بالليل، حيت قلتوا لي بزاف دير لهم شي عود. كنت باغي نطلعهم للسطح الساعة، شوفوا لي العشرين كاين واحد الريح، قلت بلاش غادي يولي مطيرين لي العزوه والباتول، اللهم خليني. صافي هو كياكل الحمد لله. البارح راه ما كلاش كاع، تخلعت قلت راه واقيلا هذا راه مريض، عندك صباح عاقدهم ليا حتى هو الساعة. صافي صباح بخير. صافي العشرة هنايا حيت لهم داك القطة اللي درت لهم كامل، راه نفعهم بالليل كامل، نعسوا كاملين تما، خليتهم تما ناعسين بخير وعلى خير. صافي جيت هنايا عند اريكا حتى هي خلقناها معاها شوية، عطيناها حقها، راه قالت لي نسيتيني منين جبتي هاد الزغلول وبهلول والباتول والعزوه، نسيتيني. قلت لها انت انا معاك. هزينا هنايا القطن من المخاد، خلاها على الله الوالدة كاع المخاد خويتهم لها. صافي قاديتو لهم هنايا في الكرتونه باش يكون داكشي ناضي بخير وعلى خير. صافي عمرت لهم الوكالات ديالهم، حطيت لهم فيهم الماء، هزيت بهلول، ها الزغلول، ها الباتول وها العزوه. المهم العشرة نتهلاو، نتلاقاو في فيديو جديد.